ان شاء الله اليوم في هاد لي لايف في هاد اللايف ديال اليوم غادي نتكلموا فيه على جوج الموديلات. الموديل الاول اللي هو معروف وغني عن التعريف ومحبوب الجماهير المغربيه نقولوا، هو لو موديل فار ديالنا سي سكودا اوكتافيا. غادي نتكلموا في لا فيرسيون امبيسيون بلس اللي فيها اون بواط مانويل اسي رابور. وفي الموديل الثاني اللي غنتكلموا عليه هو الموديل اللي عندنا فيه عرض مهم هذا الشهر هذا، سي سكودا سكالا اللي فيها عرض ديال الكريدي زيرو اللي غادي نتكلموا فيه حتى هو في التفصيل ان شاء الله. من بعد ما نطولش عليكم بزاف ندوزو نوريو لي موديل، وان شاء الله من بعد غادي ناخذ واحد الوقيته باش نجاوب على الاسئله ديالكم. دونك تفضلوا معايا دابا غادي نبدا سكودا سكالا. دونك سكالا كيف ما تتعرفوا بالنسبه للناس اللي متبعين لاباج ديالنا، سكالا سي موتوريزاسيون 1 لتر 6 95 ديال الخيل. تلقاو فيها اون بوات دو فيتيس مانويل ا 5 رابور، وفيها ثلاثه ديال لي فينيس، ثلاثه ديال العمارات. ان شاء الله في هذا لو لايف هذا اليوم غادي نتكلموا على ليديسيون سبور. ليديسيون سبور هي لا توت اوبسيون، هي العامره فيها. دونك سبق لي ديجا قدمت لكم ليليغانس اللي هي لو بروميي نيفو دو فينيسيون، تكلمنا على لا ستيل اللي هي لو دوزيام نيفو دو فينيسيون. اليوم غادي نقرب لكم ليديسيون سبور. دونك من لا فاس افون ديالها ليديسيون سبور ديجا لي سكالا كاملين كيتميزوا بهاد الصبغه الرياضيه ديالهم في الكالندر قدامي. في ليديسيون سبور غادي نلقاو لي رادار دو ستاسيونمون افون، هاد لوبسيون كتكون زايده في ليديسيون سبور. غادي نلقاو دي فار فول ليد، بالنسبه لي جامب غنلقاو دي جامب 17 بوس سبور اون نوار. هاد لا بوند كرومي على برا ديال السياره. بالنسبه لي ريتروفيزور رابطابل الكتريكمون، دونك السته ولا في الحله تيتسدوا بوحديتهم. في لوفيرتور سي اون اوفيرتور سون كلي كيف ما تشوفوا. دونك غير تنحط يدي على لو بواني السياره كتفتح بوحدها بلا ما نحتاج نجبد الساروت. تفضلوا معايا لداخل تكتشفوا لي لاسيلغي اي لو ريست. دونك اون فوا تنحلوا الباب كنكتشفوا هاد لاسيلغي اللي كاينه في ليديسيون سبور، سي سيلغي سبور. دونك هنا تلقاو دو لالكونتارا، سي اون سيلغي سبور اللي ملي تنجلسوا فيها تنحسوا بواحد الراحه. بالنسبه للسقف ديال السياره، بالنسبه هاد لو سيل لو توا نوار، دونك اللي ما تيتوسخش لينا دغيا وتعطي en même temps هذيك لا توش سبور. بالنسبه لو فولون سي ان فولون سبور، دونك تيكون du cuir perforé qui est vraiment très agréable في le toucher. عندنا دو تيشعل اوتوماتيك، دونك l'allumage automatique des phares مع لو ديتيكتور دو بلوي. نفس الشيء بالنسبه الى سبات الشتا لي سوي كلاس تيخدم بوحديتو. عندنا هنايا اون اوبسيون لو كوكبيت ديجيتال. انت تفضل معايا باش توري للناس. هذا اللي غادي يعطيك كاع المعلومات على السياره ديالك ملي تتكون سايق، اي فيه ديفيرونت كونفيغوراسيون باش تشوف انت المعلومات اللي غادي يقدروا يفيدوك واللي غادي تحتاج وانت سايق. بالنسبه ليكران سي ان اكران 8 بوس، دونك شاشه كبيره. غادي يلقاو فيها بيان سور قلنا لو رادار دو ستاسيونمون لورو قدام، غنلقاو فيها لا كاميرا دو ريكول، لو بلوتوث، لي زوبسيون دو كونيكتيفيتي بحال الاندرويد اوتو والابل كار بلاي. بالنسبه لاكليم سي كليم اوتوماتيك بيزون، هذه غادي تفيدنا لان كل واحد في المستعملين ديال السياره غيقدر يدير درجه الحراره اللي مناسبه. لا كودوار سنترال فيه لو رونجمون ديالو. دونك ما ننساش نوريكم لو بوطون دو ديماراج سون كلي اي هادي لي بيدال كرومي. الوغ في الخلف ديال السياره غادي نلقاو هاد لي سورتي دو سورتي يو اس بي تيب سي اللي كيشارجيو الهاتف. عندنا الخرجه ديال لا كليماتيزاسيون، عندنا دي لا كودوار سنترال اريير مع لي بورت غوبلي.
des rangements هنا من مورا les sièges ou les portières. l'édition sport كتمتاز aussi بلو توا panoramique كيف ما تشوفوا قابض هنا السياره كامله. الاضاءه في الداخل ديال السياره اضاءه ليد. ما ننساش نوريكم لي فيتر افير سور تانتي هما وهاد لا لونيت اريير. لا كاميرا دو ريكول كيف ما تتعرفوا بالنسبه لي سكودا سكالا متواجده في لي فينيسيون كاملين. وبالنسبه لو كوفر ديال السياره سي ان كوفر 467 لتر دونك 467 لتر. ما عرفتش واش يبان لكم مزيان في الكاميرا مي الا ما كانش باين ما فيها باش تجيو ان الشوغوم كما تشوفوه بعينيكم وتشوفوا شحال كيقدر يهز تيليفالي سورتو حنا دابا في اون بيريود دو فاكونس والناس كيسافروا. لو كوفر غادي نلقاو فيه واحد لو طابي ريفيرسيبل. هذا الا كانت شي حاجه فازكا كتقدروا ديروه على هاد الجهه اللي تتنقى بسهوله دونك لي فاسيلمون نيطويابل. سينون كتقدروا تقلبوه وديروه سور هذا. دونك هادي كانت هي لا سكودا سكالا اللي كنعاود نفكر ان هاد الشهر هذا فيها ان كريدي زيرو سور توت لا غام. دونك كتلقاو هاد العرض هذا في لي 3 فينيسيون. ان شاء الله تجيو عندنا لو شوغوم ولا تخليو المعلومات ديالكم ونتصلوا بكم باش نشرحوا لكل واحد فيكم مميزات ولي كونديسيون اللي كاينين في هذا العرض اللي كيهم لا سكالا اللي ديسبوني اللي غادي يبقى ان شاء الله حتى لا فان دو موا. Donc vous avez jusqu'à fin août pour bénéficier de l'offre هذه. الموديل الثاني اللي غنتكلموا عليه كتعرفوه هو لا سكودا اوكتافيا. دونك سي لا بيرلين ديال لا مارك. بالنسبه للاوكتافيا سي موتوريزاسيون ديال 2 لتر 143 شيفو دونك 2 لتر 143 خيل. كتواجد في البواط اوتوماتيك ولا في البواط مانيويل. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على لامبيسيون بلس avec une boîte manuelle. دونك لوكتافيا معروفه باسكو كنشوفوها كثيرا زعما الحمد لله في الشوارع ديالنا. بالنسبه للامام ديال السياره نلقاو هذا لو كروماج اللي داير على الكالوندر. دي فار اونتي برويار افون مع دي فو دو جور ليد هنايا. بالنسبه لي جونط دي جونط اون الومنيوم 16 بوس. La bande chromée, les portières, جاج لور سور تانتي. نشوفوا الداخل ديال السيارة. الوغ بالنسبة لوكتافيا سي اون بوات دو فيتيس مانيويل ا 6 رابور. نفكر بهاد القضية هادي دونك 6 ديال السرعات. من ناحيه لي زوبسيون اللي غادي نلقاو على الانتيريور دو لا فواتور بيان سور عندنا لي 4 فيتر الكتريك. عندنا الريغلاج الكتريك ديال لي ريتروفيزور. الضو حتى هو ولي سوي كلاس اوتوماتيك. عندنا لو ريغولاتور دو فيتيس هذا اللي غادي نلقاو في كاع السيارات ديالنا اللي غادي يفيدكم بزاف في لوطوروت. ان فولون كوير ملتي فونكسيون دونك غادي تلقاو هنايا باش تحكموا في الصوت ديال السياره. الا بغيتو تاخذوا شي ابيل الا بغيتو تحكموا في لي زانفورماسيون اللي كيتافيشاو هنايا من ناحيه لا فيتيس ديجيتال لا كونسوماسيون. الا كان شي فيدونج ولا شي كونترول خصو يدار كتقدروا تشوفوا هذاك الشيء من هنا. بالنسبه لليكران تاكتيل سي ان اكران 6.5 بوس بيان سور تيكون ايكيبي بالبلوتوث. لو ليكتور دو كارت ميموار. عندنا هنا اون سورتي يو اس بي. بالنسبه لا كليم سي اون كليماتيزاسيون مانيويل. هنا عندنا ان بتي اسباس دو رانجمون. عندنا ان اسباس بورت لونيت هنايا الفوق. اون بواط ا غون ريفريجيري دونك سورتو في هاد فصل الصيف فاش نكونوا مسافرين كنبغيو نخليو الماء ديالنا ولا المشروبات ديالنا هنا باردين دونك تقدروا ديروهم هنا يبقاو اوفري. عندنا un coudoir central qui est réglable en hauteur et en profondeur كيف ما تشوفوا. حتى هو فيه ان رونجمون ديالو. نشوفوا الخلف ديال السياره.
ما ننساش نفكر بلي ديسبوزيتيف سيكوريتي اللي غادي نلقاو في هاد لوكتافيا امبيسيون بلس، بحيث غنلقاو فيها كاع لي ديسبوزيتيف سيكوريتي من لابي اس، من لو اس بي، الكوريكتور دو تراجيكتوار، وبزاف ديال لي زوتر ديسبوزيتيف سيكوريتي. من ناحيه لي زيرباغ لوكتافيا امبيسيون بلس كنلقاو فيها 8 ديال لي زيرباغ، بحيث ان كاع الناس المستعملين ديال السياره فكيكونوا محميين من كاع لي كوت. دونك 8 ديال لي زيرباغ اللي غنلقاو فيها. في الخلف غنلقاو لي لا سورتي يو اس بي باردون لا سورتي ديال لا كليماتيزاسيون، دي رونجمون هنايا من مورا لي سياج، هنا ان بتي رونجمون حتى هو الناس ديال الخلف. بيان سور كيف ما تشوفوا لوكتافيا سياره عائليه كتلاق بزاف للسفر، هادشي علاش كتشوفوا الناس كيتانستالاو على لاغيير دو لا فواتور كيجلسوا مرتاحين. والكوفر سي هذا parmi les points forts ديال لوكتافيا. سي ان كوفر 690 لتر، دونك 590 ايترو، فيه دي اسباس دو رونجمون في الجناب ديالو بجوج، فيه اون بريز 12 فولت هنايا، حتى هو غنلقاو فيه هذاك لو طابي ريفيرسيبل بحال في لاسكالا ايديسيون سبور. دونك هاد الجهه كتكون كتنقى دغيا. غنلقاو دي كروشي اللي غيفيدكم هنايا باش اورغانيزيو الكفر ديالكم، تقدروا تعلقوا فيهم دي ساشي ولا دي ساك ولا شي حاجه. عندنا هاد لي زيليمون كارغو اللي تيليقوا لينا بحال الا كانت شي حاجه صغيره تتبقى تلعب في لي فيراج، تقدروا تبلوكيوها به وكتشدوا. دونك بالنسبه للغوت سيكور بيان سور هادو في كاع لي موديل ديالنا سي دي غوت سيكور كومبليت، سي با اون غاليت. وهاد لو كاش كوفر الا جاب الله بوبليك تحيدوه ساهل، تقدروا غير تجلسيوه هنايا كومسا عندكم ان اسباس دو رانجمون اللي تيكون. Et bien sûr, un radar de stationnement arrière qui est intégré في l'écran tactile. Donc تشوفوا تعطيكم un signal sonore et visuel. Donc une fois تديروا مارش arrière كتبان لكم الخلف ديال السياره وكتقدروا تحكموا في الستاسيونمون ديالكم بكل اريحيه. دابا غادي نشوفوا الا كاينين دي كيسيون نحاول نجاوب عليهم. السلام عليكم. بري امبيسيون بلس. الوغ بالنسبه جو بونس سي جواد كتكلم على لوكتافيا، بالنسبه لوكتافيا امبيسيون بلس هاد الشهر هذا بلا بروموسيون كتبقى ب 219000 دونك 219000 درهم. هذا هو الثمن ديال لوكتافيا اللي شفنا دابا. ما كيبانوش عندي الاسئله، نشوف نخرج ولا ندخل. بري سكالا، هذا السؤال ديال سي بدر الودادي. الوغ بالنسبه لا سكالا سي بدر هذا الشهر هذا قلنا فيها عرض ديال لو فينانسمون، دونك سي فينانسمون زيرو كريدي زيرو اللي كاين في كاع لي غام ديال لا سكالا. الوغ لا سكالا اليغانس لو بروميي نيفو دو فينيسيون كتبدا ابارتير دو 197900 دونك 197900 درهم. لا سكالا ستيل اللي هي لو دوزيام نيفو دو فينيسيون كتبدا à partir de 217900 donc 217900. et l'édition sport هي اللي شفنا tout à l'heure في اللايف كتبقى ب 247900 donc 247900. نتمنى نكون جاوبت على السؤال ديالك السي بدر. الا عندك شي استفسارات اخرى خلي لينا رقم الهاتف ديالك ونتصلوا بك. سي جواد ولي بغيت نسبق 160000 درهم. مرحبا سي جواد، خلي لنا غير رقم الهاتف ديالك كومسا نتصلوا بك ونعطيوك لي تريت اللي غادي يناسبوا هاد لابور اللي عندك نتايا. شحال الثمن؟ جو بونس جاوبت على هذا السؤال ديال الثمن. سي حسنه الخلفاوي قال لنا واش التسبيق ضروري؟ لا سي حسنه التسبيق ماشي ضروري، خلي لنا رقم الهاتف ديالك باش نعطيوك لا سيمولاسيون بالنسبه لي كريدي بلا تسبيق.
سي عبد الحميد العربي بركات كيسولنا واش كاين غوبريز. سي بركات بور لو مومون ما كنبروبوزيوش لوفر ديال الغوبريز، مي خلي لينا رقم الهاتف ديالك كوم سا نشوفوا الا قدرنا نلقاو شي ارونجمون هناك. واش التسبيق ضروري؟ جاوبت على السؤال. دونك هادو هما الاسئله اللي بانوا لي دابا. نتمنى نكون بسطت لكم شويه وقربت لكم هاد لي دو موديل اللي هضرنا عليهم اليوم. مره اخرى تنعاود زعما انفيتيكم ونعاود عليكم لي شوغوم ديالنا في المدن كامله وفي الدار البيضاء. جيو مرحبا بكم باش تشوفوا لي فواتور دو بلو بري وتشوفوا هاد لا كاليتي دو فينيسيون، تشوفوا لي سباس اللي تنهضروا عليه في هاد لي لايف تشوفوهم. بالنسبه لهذا سامدي هذا وسامدي دابخي هما سي دي جور فيغي، ولكن نقدروا نستقبلوكم ان شاء الله. دونك لي سامدي هاد الدا والسبت اللي من بعد واخا فيغي لي شوغوم ديالنا راهم مفتوحين وكنتسناو الزيارات ديالكم. نتمنى تكونوا دوزوا ان بون ويكاند و ا تري بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم.